الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 18 من أغسطس. التغييرات على الجبهة لا تتوقف، لكن ما يحدث هذا الصباح يضع مدينتين مهمتين تحت المجهر: أوريخيف وكراماتورسك. في زابوروجي لنتحدث هذه المرة عن تقدم روسي في نقطة واحدة فقط. القوات الروسية تواصل تحركها داخل المدينة، وبالتزامن مع ذلك تسجل تقدما في بريوبرازينكا المجاورة، مع السيطرة على إحدى البلدات في القطاع الشرقي، وعمليات تقدم أيضا في القطاع الشرقي أخرى. وهنا يصبح السؤال الأهم: الضغط الروسي على أوريخيف، هل نحن أمام توسع من عدة اتجاهات، أم أن هذه التحركات ستبقى محدودة دون تغيير كبير في وضع المدينة؟ لكن أيضا في جبهة كراماتورسك تطور يستحق المراقبة كما في غيره. القوات الروسية تمكنت من السيطرة على إحدى البلدات، وأصبحت أقرب بنحو 3 كيلومترات ونصف عن مدينة كراماتورسك. وهذا يفتح سؤالا أكبر: إلى أي مدى اقتربت المعارك فعليا من المدينة؟ وماذا تغير على الخريطة للوصول إلى هذه النقطة؟ وفي المقابل، الصورة ليست تقدما روسيا في كل المحاور. الجيش الأوكراني استطاع التقدم في إحدى البلدات في جبهة ليمن. أما فيما يتعلق بالعمليات باتجاه خاركيف، واصلت الوحدات الروسية أيضا تقدمها. في هذا الفيديو سنضع كل هذه التحركات على الخريطة، ونبدأ من أوريخيف وننتهي بخاركيف، ونرى أين السيطرة ونسبتها، وما هي البلدات التي تقدم بها كل طرف. تابعوا الفيديو وأتمنى مشاركته ليستفيد الأصدقاء، ولا تنسوا دعم القناة بكافة الوسائل الممكنة. لنبدأ من أوريخيف. تقدمت الوحدات الروسية في مدينة أوريخيف في أطرافها الموجودة هنا، بالتزامن مع عمليات تقدم في البلدة المجاورة التي تدعى بريوبرازينكا. التقدم الروسي كان قد أتى على كامل هذه المنطقة باللون الزهري كما تشاهدون. عمق التقدم للوحدات الروسية كان قد بلغ 930 مترا في هذا الاتجاه كحد أقصى، بامتداد 1.39 كيلومتر. القوات الروسية كما تشاهدون تعمل بالرغم من وجود نهر في المنطقة هنا في الطرفين، في محاولة كي لا يستفيد الجيش الأوكراني من وجود النهر. يعني يريدون التقدم، السيطرة على هذه الشوارع بعد أن كانوا في وقت سابق قد دخلوا إلى المنطقة هنا وواصلوا التقدم والتحرك في الأقسام الموجودة بهذا الاتجاه. ولكن حتى اللحظة لا تزال منطقة رمادية، ومع التقدم الذي حصل مع ساعات الصباح والمنطقة الرمادية كما تشاهدون باتت في هذا الاتجاه أيضا. القوات الروسية تعمل باتجاه كامل هذه الأحياء، سواء داخل مدينة أوريخيف أو في البلدة المجاورة. البعض قد يسأل على كم تسيطر الوحدات الروسية بعد هذا التقدم داخل مدينة أوريخيف. الروس يسيطرون على 22.62%، فيما مساحة المنطقة الرمادية تبلغ 9.63%، ونسبة السيطرة الأوكرانية تبلغ 67.74%. هذا هو الحال في مدينة أوريخيف ومحيطها المباشر. وفي المناطق المجاورة تمكنت القوات الروسية إلى الجهة الشرقية من فرض سيطرة كاملة على بلدة بيلوريا وعلى محيطها بشكل كبير. وسع الروس سيطرتهم في هذا الاتجاه عبر وحدات من الفوج 114 العامل في هذه المنطقة مع اللواء 38، والفوج 1251 التابع للفرقة 42. سيطروا على هذه المنطقة هنا باللون الزهري كما تشاهدون. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ نحو 2.25 كيلومتر بامتداد نحو 2.5 كيلومتر. العمليات لا تزال مستمرة. الهدف الروسي يتمثل بالتقدم في هذا الاتجاه من شاريفني على طول المنطقة هنا نحو التحصينات، وعلى طول هذه الاتجاهات تحاول القوات الروسية الضغط. هناك أمر هام كما تلاحظون: المعارك في ماراتوك ماشكا كما أشرت لكم عدة مرات تضع القوات الأوكرانية أمام ضغط كبير. الوحدات الروسية
تعمل في هذا الاتجاه وتعمل على ما يشبه القوس في المنطقة هنا للضغط على التشكيلات الأوكرانية الموجودة في مالا توكماشكا وجنوبها. وإضافة لكل ذلك هناك التحصينات التي جرى بناؤها في هذه المنطقة أثناء التنين وخنادق مضادة للدبابات، وبالتالي ذلك يضع يكون قول صعوبة إضافية على الوحدات الأوكرانية المنتشرة في هذا القطاع. فلنرى كيف سيتصرف الأوكران حيال كل هذا، وكيف ستتصرف القوات الروسية. ولكن هناك أمر هام يجب الإشارة إليه: الأوكران بدورهم يشنون هجمات مضادة مكثفة في المنطقة الموجودة هنا، يحاولون قدر الإمكان مواصلة عملياتهم باتجاه مدينة هيليوبول، هذه هي كما تشاهدونها، وبالتالي يحاولون إبقاء الجبهة قدر الإمكان حيث يستطيعون، لأنه في المنطقة إلى الشمال أكثر كانت القوات الروسية قد واصلت تقدمها وربط مناطق السيطرة ببعضها البعض. الجيش الروسي في محيط ليسني ودانيليفكا ونوفوسولوشين التي سيطر عليها بالأمس هنا وحدات روسية التابعة للواء 37 مع تشكيلات أخرى تمكنت من التقدم وفرض السيطرة الكاملة على هذه المساحة. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ نحو كيلومتر وربع بامتداد نحو 3 كيلومترات. سيطر الجيش الروسي في هذا الاتجاه ويعمل باتجاه هذه القرية الصغيرة الموجودة هنا التي تسمى دانيليفكا. لنرى ونراقب إلى أين ستؤول الأمور فيما تزال العمليات مستمرة في اتجاهات المنطقة هنا. ماذا عن كراماتورسك؟ كما شرحت لكم في مقدمة الفيديو، هنا أتمنى من حضرتكم دوما أن تستفيدوا من أي كلام أقدمه. في القراءة التي قدمتها في بداية الفيديو كما علمتم، قلت لكم الجيش الروسي تمكن من السيطرة على إحدى البلدات والتقدم والاقتراب من كراماتورسك. التقدم كان باتجاه بيرشماريفكا، والروس سيطروا على هذه البلدة هنا بشكل كامل. كما تلاحظون سيطروا على هذه المساحة باللون الزهري. نتحدث هنا عن تقدم روسي بلغ نحو كيلومتر ونصف بهذا الاتجاه بعرض 620 مترا. عمليات تقدم في المنطقة هنا تأتي يعني كما تلاحظون في بالغة الأهمية، حيث القوات الروسية بدأت تبعد نحو 3 كيلومترات وربع عن مدينة كراماتورسك، عن أقرب نقطة في هذا الاتجاه، فيما الوحدات يعني الروسية تعمل على الضغط بشكل أكبر. الروس في الآونة الأخيرة في الشهرين الماضيين كثفوا من عمليات التقدم والسيطرة حتى سيطروا على كامل هذه المنطقة، وعمليات التقدم تتم وسط ضغط بشكل كبير على جبهات شازيفيار كان وعلى جبهة دوشكيفكا ودوبروبيليا وستافيانسك. يعني لم تكن منفصلة، بل لم تكن لتتم، ربما لو لم يكن هناك ضغط في عدة اتجاهات دفعت الأوكران إلى نشر قواتهم وتفريقها وتوزيعها لدعم باقي الجبهات. فيما يتعلق بالعمليات كما تلاحظون حاليا يعني الوحدات الأوكرانية ربما هي بصدد ربما تنفيذ أمر، إعداد لأمر، ربما سيحاولون الدفاع. يعني الروس باتوا يقتربون أكثر في هذا المنطقي. هل يستعدون للدفاع داخل المدينة أم سيحاولون شن هجمات في المحيط؟ هذه كلها أمور يجب مراقبتها. وكما تلاحظون من أهمية بيرشوماريفكا أنها تقع إلى الغرب من خط التحصينات الذي تحدثنا عنه عدة مرات على طول المنطقة هنا كما تشاهدون، وبالتالي يمكن أيضا استخدامها كقاعدة إمدادات للوحدات الروسية قريبة من مدينة كراماتورسك. فما رأيكم أنتم أحبائي؟ وأكثر إلى الشمال باتجاه لمن، القوات الأوكرانية تمكنت من التقدم في ياروفا. الوحدات الأوكرانية سيطرت على هذه المساحة في هذا الجزء. عمق التقدم بلغ كيلومتر وربع بعرض 900 متر. ولكن هناك أمر لافت: كثير من هذه المناطق كانت جزء تحت السيطرة الأوكرانية في هذا الاتجاه وتحول إلى منطقة رمادية، وجزء آخر كان تحت السيطرة الروسية، خاصة التقدم الروسي في بريشيب وتيتيانيفكا تحول لمناطق رمادية. بمعنى آخر، نتيجة العمليات ربما نتيجة استنزاف في قطاعات أخرى اضطر الطرفان يعني إلى خفض عملياتهما في هذا الاتجاه والتركيز على مدينة ليمن وقطاعات أخرى لا أحد يعلم. ولكن تحولت هذه المنطقة الواسعة إلى منطقة رمادية بعد أن كان جزء منها تحت سيطرة الروس وجزء آخر تحت سيطرة الأوكران. وفيما يتعلق بالعمليات على طول الحدود الروسية الأوكرانية في خاركيف، واصل الجيش الروسي توسيع سيطرته في محيط كوبيني بعد أن كان قد سيطر عليها بالأمس.
التقدم الروسي كان بعمق 1.43 كيلومتر وبعرض 1.41 كيلومتر. العمليات لا تزال مستمرة في هذا القطاع. أحبائي، كما تلاحظون هناك عدة أمور جديدة طرأت على القناة. بداية، هذه القراءات التي أقدمها في بداية الفيديو هي لمعرفة وتقديم نوعا ما تلخيص لما سأتحدث عنه، لأنه بكل أسف كان الكثيرون يفوتون المعلومات التي يتحدث عنها، يتابعون فقط تقدم أو تقدمين أو جبهات معينة، وبالتالي هذه القراءة تفيدهم في قراءة بصورة شاملة. ثانيا، لمعرفة عما سأتحدث عنه في الفيديو. وطبعا إضافة لكل ذلك، إحدى الأمور التي طرأت على القناة هي إضافة مجموعات لعضوية القناة للدعم المادي لكي تستمر القناة بدعمكم، فبدون دعمكم لن تستمر القناة. موجودة أسفل الفيديو زر يعني الانضمام إلى مجموعة القناة على اليوتيوب، وزر آخر شكرا. يمكنكم دعم القناة بكافة الوسائل. لا تنسوا مشاركة الفيديوهات ليستفيد الأصدقاء. وشكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.